صعد وياكم انا رب المايك. شكيد ابوكم القيادة سكران الحمي الناس خلاصية. شبيركم وشبير كل سوريا. معروف نياش كل بلد قالت اني حلبية. وحق الرب ما قدروا عليه عجان سوريا. وما غيره على البيك يا بعد عمري. الملقب بأبوكم الزعيم الامبراطور الحمي الناس خلاصية. وما غيره بالاجواء عم يحلق على كساس خواتيمكم لواء مدري مثل الهواء. ابوكم السبع الارتباك الثوري النسخة الاصلية. شبيركم وشبير كل سوريا. يلا بعد عمري اللي طحش على بنات حلب، اللي زبي راح يفوت على بنات حلب، اللي تحج زبي بأكبر بنت شريفة حلبية. هي ما في شريفة كلياتهم ما يا خليفة. يعني اخوات الجحش اخوات الشرمطة. الايه ابن الاير الزلزال ابن ايري ابن حلب. تندق قلب الامبراطور الحمي العمى والله لفجك الاصيل اختك. العمى والله اللي حط لك زبي باكبر بنت حلبية. العمى الليل اضرب زبي بشهدائك يا حلب. العمى الليل اضرب زبي برقاب حلب. العمى الليل اضرب زبي بمصليات الحلب. العمى الليل لنيك اطفال الحلب. العمى الليل لنيك بنات الحلب. الليل لنيك شهداء الحلب. الليل لنيك نساوين الحلب. الليل لنيك رجال الحلب. يلا اصعد ابن ايري ابن ايري زلزال ابن ايري ابن حلب. العمى الليل لفجر كلاسين خواتينك يا اخو الشرموطة. العمى الليل اضرب زبي بكص اختك يا اخو الجحشية. عدل ورا ايري لعن راس اختك. اصعد اخو المعاقان. الليل نياش كص اختك صبح بشريس. اللي يصب على كص اختك راح ينتريس. مدري راح ينهريس، مدري راح ينحمس. اصعد اخو المعاقان. اصعد يلعن راس اختك اصعد. الليل نياش كص اختك وزب محمود. الليل نياش كص اختك حتى الركوع. الليل نياش كص اختك ودحش كص اختك العمود. اصعد اخو المعاقة اصعد يلعن كلسون تختها بمنطاف يا صبي. الليل نياش كص اختك على الباص. الليل نياش كص اختك يا ابن الرقاص. الليل نياش كص اختك ودحش كص اختك مستر صاص. اصعد اخو الجحشير. الليل نياش كص اختك بالحاوية. الليل نياش كص اختك الهاوية اللاوية. الليل نياش كص اختك بالمجروحة. الليل نياش كص اختك بالمرجوحة. الليل خلي كص اختك من ضربات ضبي كلها تجروحة. اخو المعاقة، اخو 600 مفوشكي. الليل نياش كص اختك على الحيطان. الليل نياش كص اختك عن بيت الجيران. الليل خلي الدم كص اختك يطرش على الحيطان. مدري عب الجيران. اصعد اخو الجحش اصعد يلعن راس اختك. اصعد اخو المعاقة. الليل نياش كص اختك يا اخو الشرموطة بالشاحنة. الليل نياش كص اختك امنة. الليل نياش كص اختك لابنة. الليل نياش كص اختك امينة. الليل نياش كص اختك هاي المايه سمينة. اصعد اخو المعاقة اصعد يلعن راس اختك من طرف الزبير. الليل نياش كص اختك على البطاح. الليل زبي على كص اختك راح يردح ردح. مدري اخلي ولاوي لامك يا عبد السطاح. اخو المعاقة. اصعد على زبير بشرف اختك اصعد. الليل نياش كص اختك على الباب. الليل نياش كص اختك ودحش كص اختك الخبقاب. الليل نياش كص اختك على اسمه دارين. الليل نياش كص اختك ودحش كص اختك البوزلين. الليل نياش كص اختك يا اخو الجحشيم. اصعد اخو المعاقات الفلتانين. الليل نياش كص اختك على الموتور. الليل نياش كص اختك ورجع تحس كص اختك الدكتور. مدري نرجع نتنايك انا واختك على التركتور. اصعد اخو الجحشين على الراس اختك اصعد. اللي نياش قصة عسير، اللي نياش قصة ورجعت قصة الحشيش. مدري رجع طاطا لك قصة امك الحشيش ياخذ معك اخو الاريا ابن الاريا. اصعد اخو المعاقل على الراس اختك اصعد. الليلة نياش قصتك يا اخو الشرمطة وانا اسمي الاسطورة. الليلة نياش قصتك اللي اسمها فرفورة. الليلة نياش قصتك بس عمورة. الليلة نياش قصتك اللي اسمها غندورة. اصعد اخو المعاقل اصعدني على الراس اختك. الليلة نياش قصتك يا اخو الشرمطة يا اخو 600 مفوشتين. الليلة نياش قصتك على الدولاب. الليلة نياش قصتك ابو زمن قلاب. الليلة نياش قصتك ابو على قصتك الليلة راح يضرب تراب. الليلة نياش قصتك يا اخو الشرموطة وزب حمي الشريف. يعني الليل وزب الامبراطور رحمنا على قصتك راح ينتريس، مدري راح ينهرس، مدري راح ينحمس. الليلة نياش قصتك ولا عم بيلعب ببجي. الليلة نياش قصتك يعني الليلة يفتح على زب ما راح تهديه. اصعد اخو المواقع، اصعد الليلة لتفجر مقابر حلب بمنطقة اليري. العمل الليلة نحرق مدينة حلب بالكامل يا اخو الشرموطة. الليلة نضرب زب مقابر حلب. اصعد اخو الحمار اخو المفوشكيلة عن راس اختك. الليلة نياش كسختك بعفرين. الليلة نياش كسختك رجعت عطلك كسختك بغابلين. الليلة نياش كسختك يا اخو المواقع، يا ابن الفلتاني يا ابن الجحشيم. الليلة نياش كسختك الشرموطة. الليلة اختك على زبي مربوطة، يعني اختك على زبي مربوطة يا اخو الحمارة. الليلة لنيش خياتك الليلة يا اخو الشرموطة بالدير. الليلة لخلي صياح اختك يوصل بالحير، لخليه يصيح حتى ما يضل فيه حيل. اصعد اخو المعاقة اصعد الليلة لخبط قص اختك زب، لخلي قص اختك من ضربها زب يهب. اخ الشرموطة اخو المنتاكي اخو الحمياني، ولا تاخذ دقرة الامبراطور الحمي زي سكران الحمي حاكمين رب مجالكم. العمى نايشين اخت مجالكم يا اخوات الشرموطة. العمل للي لخبص بمقابر حلب يا اخو الجحشيم، لفجر حلب بمنطقة نصبين. اخو الجحش عدل ورا ايري. اللي نياش قصتك هاي اسمها سارة. اللي نياش قصتك هاي اسمها لارا. اللي نياش قصتك بالسيارة. اللي نياش قصتك هاي الحمارة. اللي نياش قصتك بزفارة. اللي نياش قصتك بزب حمارة. اللي نياش قصتك بزب حصانة. اللي نياش قصتك بزب باتمان. اللي نياش قصتك بزب شيطان. اللي نياش قصتك بزب هجان. اللي نياش قصتك بزب فلتان. اللي نياش قصتك يا اخو الشرموطة بزب حميان. اللي نياش قصتك بزب الهجان. اللي نياش قصتك بزب الحجي. اللي اختك على زبي ما راح تهدي، يعني اخو المعاقة. اللي نياش قصتك على الكيا. اللي نيش قصتك بكيا اخو المعاقة. اللي نياش قصتك بيت الجيران. اللي خلي اختك تطوبز على الحيطان. اخو الجحش ابن 600 مفولة. اللي نياش قصتك في الشارع. اللي تجيب قصتك على زبي راكع. اللي نياش قصتك وانا عم باكل شوكولاتة. اللي نياش قصتك ودعشت قص امك الشحاطة. اصعد اخو المعاق اخو المفوشكي. الليل نياش قصة بس الرشاش، الليل نياش قصة بس الحشاش، الليل نياش قصة بس الرشاش. اخر معاقة. الليل نياش قصة بالبورتار، الليل نياش قصة غير الحورتار مدرس كوتر اخو معاقة. الليل نياش قصة على السليت، الليل صب على قصة راح الزيت. الليل نياش قصة على راس البيت. اصعد اخو معاقة، اصعد من الراس منطقة راس البيت. اصعد يلعن كلاسين خواتينا في الليل نياش كلاسين خواتينا ياخذ جحشي بزبطة. الليل نياش قصة هاي صغير المقطع، يعني اختك من ضربات زبي لطة ورا لطة. الليل نياش قصة غاي سريعة، الليل نياش قصة غاي حلوة الرضيعة. الليل نياش قصة غاي سوزوكي، الليل نيش قصة وخلية تبكي. اخذ جحشي. الليل نياش قصة على الدراج، الليل نياش قصة رز الفراج. مدري الليل نياش قصة رز المراج. اخو الحمارة صعد عن 30 خواتينات. الليل نياش قصة على العمود، الليل اختك قاعدة على زب قعود. مدري اختك قاعدة على زب ركوع. اصعد اخذ من تاكير. الليل لفجر مقابر حلب بمنطقة الزبير. العمل الليل لفجر مدينة حلب بمنطقة الاريا امبراطور الحمير. اصعد الى عن راس خواتين كبيرة. الليل نياش قصة غاية اسمه سحر، الليل نياش قصة المحر، الليل نياش قصة المحرمين، الليل نياش قصة بالزحمين، الليل نياش قصة تقول لي اختي مشان الله يا سكران الحمي شهيتني على اللحمة. لا يا اختي الشرموطة عندي لحمة ولا بعمرك ضايقتيها، ما ضايقتيها غير من زب الامبراطور الحمي. يعني هي اللحمة اللي بدي اهديك اياها. اخو الجحشير، اخو المعقى، اللي نياش قصته من الساحة، اللي نياش قصته وراح قصته عود من الساحة، اللي نياش قصته على التركتور، اللي علي نياش قصته راجع طاط على قصة المكتب، اللي نياش قصته على التكسير، اللي دخلني قصتك من ضربات زبط اللي مشان الله يا سكران الحمى بدي افصير. اخو المعاق اخو الجحشير من عن كلاسين خواتينك من طاف العيري، من عن كلاسين خواتينك من طاف العيري. الليل نياش قصتك بالبيت، الليل نياش قصتك وراح قصتك عن الزيت. الليل نياش قصتك يا اخو الشرمطة حتى خلي صوته يوصل على الدير. اصعد اخو معاقة. الليل نياش قصتك بحب الجميع، يعني الليل نياش قصتك حتى الربيع، الليل نياش قصتك حتى الرضيع. اصعد اخو الجحش يصعد، اصعد العمل الليل لفجر قصتك من طرف اصعد الى عن راس خواتينات. الليل نياك قصتك على السنتفين، الليل نياك قصتك للبخليك. اخو الجحشير، اخو المعقل الى عن راس خواتينك من طرف الزبير، الى عن راس خواتينك من طرف العيرين. يا بعد دقات العيرين. الليل نياش قصتك على الزريعة، الليل نياش قصتك على الحلوة الرضيعة، الليل نياش قصتك يا اخو الشرموطة نجم محمود، الليل نياش قصتك وحش قصتك العمود. اخو الجحش اخو المعقم، عدل على يري لعن راس خواتينك، عدل لعن راس خواتينك ومن طرف الصبير. الليل نياش قصتك بزب الامبراطور، الليل نياش قصتك بزب الامبراطور، الليل نياش قصتك بزبطور، اللي راجع الاثنين كانوا قصتك على التراكتور، الليل نياش قصتك على المروحة، الليل خلي قصتك من ضربات زبي قصتك لا تجروحة. اصعد اخو المعاقة اصعد، الليل نياش قصتك على الدكانين، الليل نياش قصتك على الفلتانين، الليل نياش قصتك بعيد رمانين، أسعد هيري الهيري نعم واس خواتينك من طفل زبير. اللي نياش كس اختك يا اخو الشرموطة بشوارع عبد العام. اللي نياش كاس خواتينك يا اخو الجحش والعم بحضر على قصة الافلام. ايه يا بعد دقات الهيري. اللي نياش كس اختك على الشجرة. اللي نياش كس اختك على اسمه بشرى. مدري هاي المهجرة اخت الجحشة بنت الهيري بنت الهيري ابن الشرموطة. اصعد على زبي العراس اخت من طرف الهيري. اللي نياش كس اختك على الجرار. اللي نياش كس اختك يا ابن الحمار. اللي نياش كس اختك بالمرسيدس. اللي زب على كس اختك ما راح يقول له ملامس ياخذ جحشية. اللي نياش كس اختك على البلوك. اللي خلي كس اختك من ضربات زبي لط. اخو المعقب، اخو المخوشتي. اللي نياش راس خواتينك يا اخو الحمارة. اللي نياش راس خواتينك يا ابن المنتاكين. اصعد اخو الحمارة اصعد يلعب راس اختك من طرف الغيري. اللي نياش كس اختك بالبنايين. اللي نياش كس اختك على اسمه تهاني. اللي نياش كس اختك بالفرن. اللي نياش كس اختك يا ابو رم. اصعد اخو المعقب اصعد يلعب راس اختك من طرف الزبير. اللي نياش كس اختك على الدولاب. اللي نياش كس اختك بالزمن قلاب. وي عمي كس اختك على مش الطاقة. اللي نيش كس اختك تلعب لياقة. مثل تلعب رياضة. اللي نياش كس اختك يا ابن الشحاطة. اللي نياش كس اختك وانا عم باكل شوكولاتة. اللي نياش كس اختك وانا عم بضحك كس اختك الشحاطة. اصعد اخو الجحش اصعد. اصعد يلعن راسك من طرف الزبير. اللي نياش كس اختك الحلاق. اللي نياش كس اختك حتى اللياقة. اصعد اخو المعاقة. اللي نياش كس اختك بالفان. اللي نياش كس اختك ولاحش كس اختك عود الرمان. اللي نياش كس اختك بزب رشاش. اللي نياش كس اختك بزب حشاش. اللي نياش كس اختك بزب غشاش. اخو الجحشي، اخو المعاقب اللي قرب نص 600 بنتاكي. اللي نياش كس اختك بالجنينة. اللي نياش كس اختك بالمدينة. اصعد اخو المعاقب اصعد. اصعد يلعن راسك من طرف الزبير. استلم المايك عن رب السبع الارتباك السوري النسخة الأصلية أخوة شرمطة. استلم. يلا ايه مايك اصعد لك على المايك السبع الارتباك السوري سجار خوات الحلبية نياك شرف الحلبية. فاتح كساس خواته للزلزال الحلبي 511 نايكك ونايك منصك يا اخو الشرمطة. لك والله لنيكس امك بالاندر وادحش بكساس كارت ماستر. لك والله لنيكس امك على الدولاب ويقولوا الزمن قلاب. لك والله لنيكس اختك على الشجر ويقولوا عني غدر. لك والله لنيكس اختك على الميتور وادحش بكساس امبراطور وطالع على قديش الميتور. لك والله لنيكس اختك بالحجرة لنيكا وادحش بكسة جمرة. لك والله لنيكس اختك على العمود لنيكا ويقولوا لك جود. لك لنيكس اختك بزب كس اختك بإيري يا اخو الشرموطة السلسلة الحلبي 511 إيري فيكم منصك يا اخو الشرموطة. لكس امك على الفانوس لنيكا ويقولوا هذا ناقة بدون نوس. لكس اختك على الدولاب نقوة سبع شباب يعني اذا دبرت لك اياها يا اخو الشرموطة. لكس اختك على الصاج لنيكا ويقولوا هاج. لكس اختك بحاوية الزبالة لك لنيكا ويقولوا هي منين بدي اقول لهم من البالة. لكس اختك على الطاش يقولوا على كسر اختك طاش. لكس اختك على الخزان لنيكا ويقولوا على بطرزان. لكس اختك على البلاط لنيكا وشبعة بإيري اخباط. لكس اختك على الشحاط لنيكا ويقولوا على ايران صار الباط. لك لنيكس اختك بالسلة لنيكا ويقولوا انت ليه عم تتبلي. لك لنيكس اختك على السطح لنيكا بميتور بطح. لك كس اختك بالغز بالبورتار لنيكا ويقولوا على زبة. يا سبع الارتباك الحمي نا كوات الزلزال الحلبي شرمك ساسن لك لانيك كس اختك يا اخو الشرموطة ابن المنيك ابن الفول عم بول عم زرعة يلعن شفرة وعزقة ورنديلة وحلمتة شرطتها يا اخو الشرموطة. السلام للمايك القيادة السكران الحمي سجار خواتنا الزلزال الحلبي. رجعلكم من جديد زبا نار وجليد. يعني الليلة زبا بنات حلب ما راح يصير بعد يعني سكران الحمى رجع على المايك يا بعد عمرين. الليلة نياش بنات حلب اني يا اخوات شرمطة. الليلة نياش بنات حلب وزايد جودا حلب. زايد اخت العيري ابن العيري زلزال ابن حلب العمل الليلة فجر كلاسين خواتين يا اخو الشرمطة. الليلة فجر كلاسين اخت اخو الدقرة ابن الشرمطة ابن الحميانية. اصعد على يا ابن العيري ابن 600 منتك يا ابن 600 حميانية. الليلة نياش قصاص خواتين على القزاز. الليلة نياش قصاص خواتينك بالخطاب. الليلة نياش قصاص خواتينك. وعم انا عم يقولوا عني جذاب. لا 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 يا اخو الشرمطة انا ماني جذاب. انا من كثر ما نكت خواتينك اللي بعرف شو بدي اكذب على العالم. انا من كثر ما نكت اختك زايد بنات حلب يعني بعرف شو بدي احكي على العالم. اللي لعينياش كسرتك بالجورة. اللي لعينياش كسرتك بالحنتورة. اللي لعينياش كسرتك وهي عم زلزل على الصورة. اصعد اخو المعق اصعد لنيش رحمة لاختك الليلة. اصعد الليلة نياش كسرتك باللبنان. الليلة نياش كسرتك بالعزب بالسمنة. الليلة نياش كسرتك يا اخو المعقة من الحلمة. هي كنت احسن من الحلمة الى على الحلمة اختك الى على الراس اختك من طاف ولا زبوع. العمل الليلة لحلق شهداء حلب. العمل الليلة نضرب زبون رقاب الحلب. اخوات المعاقة اخوات الفوشكية. العمل لنيك بنات الشهباب الكامل يا اخوات دقرا. العمل فجر بنات الشهباب يا يعني يا بعد قلبي. بنات حما التاريخ، بنات حلب غير على زبي ما تستريح، ما في كلام يعني غير على زبي ما تستريح. بنات حما التاريخ وبنات حلب غير على زبي ما تستريح يا بعد قلبي. يعني الليل اللي شيخت الزلزال بن حلب سكس على بدل الليل عكس صرت العاد الهيري ابن الهيري زلزال بن حلب ابن الهيري ابن الشرموطة. اللي نياش كسرت بسنفور، اللي نياش كسرت بعصفور، اللي نياش كسرت بغندور، اللي نياش كسرت بمجود. يا اخو المعقى العمل فجر كراسين افتح من طفل صديق. العمل اللي لحرق مدينة اختك يا اخو الجحشين. اصعد عزبين على الراس افتح من طفل اللي نياش كسرت المدرسة. اللي نياش كسر خلي يفتح على زبي تقصي. اللي نياش كسرت زبي عكسي. اللي نياش كسرت وانا بشتغل بالهد. اللي زبي على كسرت راح يحط حط. يعني الليلة اختك ما راح يضل فيها حيل من ضربات ولا زبي. اخو المعاق اخو الجحشين الى على الراس خواتينك بيري. اللي نياش كسرت على الدوار. ايه اللي نياش كسرت بزغوار. اللي نياش كسرت على السجرة. اللي نياش كسرت بزق بشرى. ايه اللي نياش كسرت وانا عم باكل حلاوة. اللي نياش كسرت بقول له يا بنت الزرباوية اجلسي على عيري ولا ما جلس عيلتك كلها على عيري. اوه عيلتك كلها على زبي يعني جالسة من زمان. يعني عيلة حلب مدري ابن العيري زلزال حلب، يعني حلب كلها جالسة على عيري من زمان، من زمان يا بعد دقات العيري. اللي نياش كسرت وانا عم شيل شوال شمنتو. اللي نيش كسرت وقل لي حاجة مشان الله كتيتو كتيتو. الشي اكيد بدي كتاك كسرتك لانه كسرتك مزيت ايري بكسرتك. العمى كساس بنات حلب سود يلعني ايري. العمى يا اخو الشرموطة كساس بنات حلب سود واختك على زبي راكع ركوع. اخو المعاقة. يلعن شفرات اختك. الليلة نياش كسرتك على العلام. الليلة خلي كسرتك من ضربان صب ويتعلم. اخذ جحش ابن المعاقات. الليلة نياش كسرتك وعامل لها اختك بحبك. الليلة نيش كسرتك ولا عم بتلبك. الليلة نياش كسرتك ورجعت على كسرتها مسبك. الليلة نياش كسرتك ولا عم بتلبك. اخو المعاقة. الليلة نياش كسرتك خلي مايا خليفة. ايه. الليلة نياش كسرتك اللي عملت لي فيها شريفة. ايه. ليك مرة من قدامي عجي اصلا. ايه. بده يدحش كسه يدحش راسه بطيز اخته حتى الارقع. يعني حتى الارقع بده يقرع، بده يقرع اختك يا اخي الليلة. عرفت كيف؟ بده يقرع اختك. يعني الليلة دحش كس اختك غصن فجرة. يعني الليلة اختك بدها تقعد على غيري مثل الجمرة. اصعد اخو الجحش، اصعد يلعن راس اختك من طافة زبية. اصعد يلعن راس خواتينك. الليلة نياش كسرت على الطرطورة. الليلة نياش كسرت حتى الزنبورة. الليلة نياش كسرت الطاقة. الليلة نياش كسرت حتى اللياقة. ايه. الليلة نياش كسرتك يا ابن اللياقة. اوه اخو الجحشم. الليلة نياش بنات مصليات حلب. الليلة نياش خوات حلب. الليلة نياش سلاميت حلب بقنطاف ولا. اصعد اخو المعاقة اخو الجحشي لعن راس اختك. الليلة نياش كسرتك وانا لابس بنطلون. الليلة نياش كسرتك وشلح الفيزون. الليلة نياش كسرتك وشلح الفيزون يا اخو الجحشي. الليلة نياش كسرتك يا اخو الشرموطة بزب الداشير. الليلة نياش كسرتك بزب العاشير. عشر صباح كسرتك يلعن راس اختك. يلعن راس كلاسين واختك من طاف ولا. يلا عاد لكم من جديد، عاد لكم من جديد الداشر الايري. يعني زب الداشر الايري هاي تكساس خواتكم يا اخوات شرموطة. فهمانين اخو جواد اخوات جحشير. يعني جاكم سبع لسباق السورية بعد امرين. يلا بعد دقات الايري استلم المايك عن زبين نكري خواتينهم. يلا ايه مايك، اصعد لك على المايك السبع الارتباك الحمص الدار خوات الحلبية نياك شرف كساس اخوات الزلزال الحلبي اخو الشرموطة 511. لك تعال اشبط لي قطراف راس اختك لعند راس ايري، خليني ما تغيا شوي وتقول لي مد عليه شو. لك تعال يا اخو الشرموطة، تعال لك والله لنيك الكلاسيك بلا كلاسيك كس اختك، اختك جاية الدور. تعال لك والله لنيك بزاز اختك يا اخو الشرموطة، لك والله لحطه بين عيونها يا ابن المنتاكة. لك والله لنيك كس اختك على الطرطورة، لنيك لهديك الأمورة. لك والله لنيك كس اختك بالباص، لنيك ويقولوا ناكا مثل الرقاص. لك لنيك كس اختك بالشاروخ، لنيك واني طالع بصاروخ. لنيك كس اختك على الاسمان وساوي اير على كس رنان. لنيك كس اختك بالميتورات، لنيك ويقولوا على كسها مات منا فرات. لك لنيك كس اختك على الشوك وهي تقلع على زبك متى تشوك. لك لنيك كس اختك على تريلا، لنيك من كس العيل غوريلا. لك لنيك كس اختك بالكبوت، لنيك وتقلع على زبك رح موت. لك لنيك كس اختك على بصيف، لنيك وتقلي مين انت، بدي اقول انا زبي مثل ناصيف. لك لنيك كس اختك يا اخو الشرموطة، لك انا عندي الاير المخيف. لك نكت فلع تكساس خواتينك وشرفك يا اخو الشرموطة. لك والله لنيك كس اختك على الرندولة، لنيك وتقلي شو القوة على عزم يا عنتيري. هاي بالمصري كمان عم احكي لك يا ابن المنينكي. لك والله لنيك كس اختك على ضو الصب، لنيك ومن ضربات زبي تقل الصب. لك لنيك كس اختك على المسكة، لنيك وتقلي لا تبكي. لك والله لنيك كس اختك بالطاقية، لنيك هي هي. لنيك كس اختك بزب السكران، وعلى كس اختك انا بدي اكون ميت. هيك عم ارضح مثل العنان، هيك بدي اقدحه مثل الميتور، ضل عم اقدحه بكس اختك لحد ما يجي بين عيونها يا اخو الشرموطة. لك والله لنيك كس اختك بالعصاية، لنيك وقلا هاي هي النهاية، يعني انا هي النهاية نكتلك كس امك يا ابن الشرموطة. بس بدي. بعدين لا النهاية. لا نيك كس اختك على الغماز، لا نيكا وفعل وضع الطوباز، لا نيك كس اختك من الشجر، لا نيكا وشب على كسة قهر، لا نيك كس امك على شجرتين، لا نيكا بسبي وحط له بوسالين، لا نيك كس امك على شجر صنوبر، لا نيكا بزب سكران الحمو كس اختك يا اخي الشرموطة كس امك بايري، لا نيك كس امك على الدعسات، لا نيكا وتشبع اهات، لا نيك كس امك على الاديداس، لا نيكا ومن ضربات زبي تموت عداس. يلا سلم لي المايك ابن امي السكران الحمي سجار خوات الحلبية نايق مفلع شرف ولا الزلزال الحلبي اخو الشرموطة. بعد ايه؟ بعد اخو الشرموطة ابن الدقرة. يعني رجعت لك من جديد زب نار وجليد. يعني وهي عهورة الله اكبر. زبي فايت على كس اختك زبب عنتر. العامة زبب عنتر يا اخو الشرموطة شغل كس اختك يا ابو الجحشي. انا بتذكر مات من زمان، استنوا عاش لما شاف كس اختك اكيد على كس اختك، اكيد على المطرفة لاختك. يلا اخو الجحشية. يعني عم بتسلى باختك تسلاية بشرف اختي يعني مو اكتر. يعني تسلاية بشرفك يعني مو اكتر، يلعن راس اختك. يلعن كلاسين خواتينك بالمنطقة ولا. وليك انا عم بشرب سيجارة. نياش كيف صرتك الفارة. نياش كيف صرتك الحمارة. نياش كيف صرتك الجارة. اخو الجحش اخو المعقة. الليلة نياش كيف صرتك يا اخو الشرهوطة على البلكون. الليلة خلي كيف صرتك لون ولون. اخو الحمار اخو المعقة. الليلة نياش كيف صرتك على الشوال. الليلة نياش كيف صرتك على الخوال. اخو الجحشية. اصعد على زبي لعن راس اختك. اصعد على زبي لعن كلاسين خواتينك. العمل الليلة لفجر زبي ومقابر حلب. العمل الليلة لليش مقابر حلب بمنطقة زبية. اصعد اخو الجحش اصعد لعن راس خواتينك. العمل الليلة لضرب زبي عيون اختك يا اخو الجحشية. الليلة نيش كس اختك على الضوء. الليلة خلي كس اختك تقول لي او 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 او. هي كس اختك هي لا تحمى عن ايري، يلعن راس خواتينك بالمنطقة الزبية. يلعن شفرات اختك، يلعن قطرافات اختك. اسحب لي قطراف اختك لعند راس ايري. اسحب لي قطراف اختك لعند راس ايري يا اخو الشرموطات. ليك مرة من قدامي جماعة. القص اختك شافوه مثل اللماعة. ما في كلام يعني، لماعة لماعة. وهي بالفعل لماعة من كثر ما ضربتها من ضربات زبط وصاروا يعيروا لها الساعة. يعني الساعة معيروا لها اياها. عم احشي رصاصي بارود. اجت لعندي، اجت لعندي قنينة. بدها تنيك كس اخته وهي السمينة، حتى لنينة بدنيك كس اختك ايري بشرف اختك ايري. يلعن كس اخته اذا كان لك شرف. يلعن راس خواتينك. الليلة نياش كس اختك بالتاكسي، ايه. الليلة نياش كس اختك بالعكسي. الليلة نياش كس اختك بالعكسي. اخو الجحش يا ابن المنتاكير. الليلة نياش كس اختك بحكم. الليلة زبي على كس اخته راح يطحن طحن. اخو الجحش يا الليلة نياش كس اخته عم يلعب ببجي. الليلة زبي على كس اخته راح يجي يجي، يعني هو بده يجي بده يجي، ما في كلام، يعني هو راح يجي الا اكثر ما انا كنت اخته، يعني ما في داعي طالع زبي بيجي اختك فيه. عميك اختك لسه يعني واحد شرموطة. الليلة نياش كس اخته بسبب شعر. الليلة نياش كس اخته هي قصة بعر، ييع بعر بعر جربوع ولا فيران ما فهمت. يعني بعر فيران ولا جرابيع ما فهمت اخو الجحشية. يعني عم بطلع بتمسخر على كس اختك، مسخرة على المايك. ايري بشرف اختك شرف. يلا كفي مع ايري. الليلة نياش كس اختك يا اخو الجحشة بالشباك. الليلة نياش كس اختك هاي اللي اسمها ولاء. ايه اخو الجحشة اخو المعاقة. الساعة 8:57 دقيقة. الليلة نياش كس اختك هاي الحلوة الرقيقة. يلعن راس اختك، يلعن انف اختك ايري. ايري بشرف خواتينك ايري. يا اخو الجحشية. الليلة نياش كس اختك على الشباك. ايه يلعن راس اختك. الليلة نياش كس اختك بزت بالسبع الارتباك. ويوسع ويمر ويشوط ويدخل الكرة في كس اختك، يلعن عظم اختك ومن طاف ايري. يلعن قطرافك. مرت من دامي سيارة صغيرة. بدها تنيك كس اخته هاي الحلوة الرقيقة مدري الحقيرة. ايري بشرف اختك. لك العمى ايري بمحرمات اختك يا اخو الجحشير. العمى لخبط زبك لخبط اختك زب لك خلي الشعر راس اختك يابا. العمى يا اخو الشرمطة. العمى يا اخو الجحشي يا اخو المفوشكيات قلب الامبراطور الحميم. العمى لفجر كلاسين خواتينك. العمى لنيك راس خواتينك يا اخو الجحشيم. العمى لتضرب زبي بمقابر حلب. العمى لنيك مقابر حلب. اسمع اخو الجحشيم، اسمع يلعن راس اختك. اللي نياش كسرتها بالساحة. اللي نياش كسرتها بالساحة. اللي نياش كسرتها وانا اسمي اسطورة. ايه. اللي نياش كسرتها من عمورة. اللي نياش كسرتها من زنبورة. ايه. اللي نياش كسرتها وانا لابس شحاط. اللي نياش كسرتها حتى اللياق. اللي نياش كسرتها وانا لابس عقدة. اللي نياش كسرتها من راي ستك من جعدة. ايه من جعدة. ايه من شرفك شو بدي اعمل فيها؟ لا معقولة نيك انا ابن امي؟ قل معقولة نيك؟ بس اختك على اختك. ما بنيكك انا نساوين. يعني اختك لما تيجي لعندي سلاح لي بالزلط تقعد قدامي هيك تطوبس تمنعني على ايري. تقعد تمنعني على ايري من كثر ما انا كبير، شلون بده يفوت القصة، من بده يطلع، من بده يفوت، ما تعرف اخت الجحشة. اخت الجحشة ما تعرف من بده يفوت، من بده يطلع، من بده يطلع يمين يسار شمال. يعني اختك ما كانت تعرف. ايه يا اخو الجحشة، الليل نياش قصتها القناصة. الليل نياش قصتها الرقاصة يا ولو. اللي نحف كسرتها رصاصة يا ولو. رصاصة يا اخو الشربوطة. شو عم تعمل بس اختك؟ هي ما بياخذوها غير جيش الحر دول بنيكو امك فيها. اخو المنتاك السيجارة ما عم تشتغل ليش؟ يلعن راسك يلعن 30 خواتينك والنظافة والوريد. العمى مرة من قدامي شاب اصلع. قال قاعد على زبك عم يتمطع، قاعد على كلاسين خواتينك عم يتقطع يا ولو. يعني تفرج من كتر قصاص خواتينك ما حلوين، يعني الاصلع قاعد على زبك عم يتقطع. ايه اخو الجحشة مرقت من قدامي سيارة كبيرة. يعني ما عرفان شلون بدها تفوت بكس اختك مثل الدرفيلة، مدري مثل الحيرة، مدري بنت الهيرة. اخو الجحشة مدري هي الحقيرة. اخو المنتاكي مرت من قدامي سيارة بدون ضوء. يعني الليلة على كس اختك راح يضرب يضب. يعني الليلة زبدة على كس اختك راح يضب ضب. اخو الجحشة لا تفكر شي غلط، لا بس زبدة راح يفوت بكس اختك طالع فوت طالع فوت طالع فوتو لحتى يكت بكس اختك. عرفت كيف اخو الجحشة؟ يعني الليلة نياش كسرتها البلوعة. الليلة نياش كسرتها الدلوعة. الليلة نياش كسرتها حتى تجيب خضوعة. الليلة نياش كسرتها الجربوعة. الليلة نياش كسرتها حتى ركوعة. ايه يا اخو الشرموطة يلعن راس خواتينك والانفاق ولا في البيت. الليلة نياش كسرتها الملعب. الليلة نياش كسرتها بسلعب. العمى اذا بسلعب يا اخو جاك شايف كس اختك ولا مره شايف واحد غير على الجوال، بس في كس اختك لا احترش ولا مصور لي فيديو دي انا بشيء. يوري براس اختك يوري. العمى بفجر كلاسيب اختك يا الشرموطة. العمى تضرب زبي بمجاب الحلب. ايه العمى يلا اضرب زبي بشفرات اخوات حلب. اخو المعاقة يلعن راس اختك والنظافة الزبية. مرت قدامي شاحنة. قال هي نايكي اختك هي اسمها عارضة. يا اخو الجحشة شاشة جوالي مكسورة. نياش كسرتك حنتورة. مدري نياش كسرتك من زنبورة. مدري نياش كسرتك سنفورة. اخو المعاقين يلعن راس اختك من طفل الزبير. ليك هذا السبع الارتباك الثوري يعني صفق لي. يعني الليلة زبه على كس اخته راح يلقف لي. مدري راح يصيح لي. ها اخو الجحشة مدري عم يفقس لي يا اخو الشرموطة. يعني جوالي ضل ب 17. يعني الليلة زبدة على بنات حلب عم يطحش طاح. مدينيك ال 17 مدري 18 يا اخو الشرموطان. الليلة نياش 511. الليلة زبدة على بنات 511 راح يطحش طاح. يعني يا اخو الشرموطة تندقل لي من الامبراطور الحمل عمل لفجر راس خواتينا. العمل حط عيري بعيون اختك يا اخو الجحشية. العمل الديب خذوه عيري بنت العيري. 511 كلها عم نطاف زبي. العمل الديب حط لي قطراف اختك، حط لي لعن راس خواتينا من طاف ولا زبي. اصعد اخو الجحشي لعن راس خواتينا. الليلة نياش قصتك وهي لابس كنزة. ايه الليلة نياش قصتك هاي العنزة. مدري نياش قصتك مثل عبد حمزة. مدري نياش قصتك حتى الرمزة. مدري نياش قصتك حتى البصلة. مدري الليلة نياش قصتك على البريق. مدري الليلة ان شاء الله حاج ديك يا سكران يا زنديق. لا يا اخي تقرا ماني زنديق، بس لما شفت قصة اختك يا اخو الجحش ما عرفت شو صار فيني، تحمست تحمست مدري ما بعرف شو عم نحكي عليه. الليلة نياش قصتك على الجبسية. الليلة يجيب قصتك على صبي مرتخية. جاها للدولة الحمية. القيادة سكران الحمي الناس خلاص. صالح الكافية. الليلة نياش قصتك المعلقة. ايه الليلة يجيب قصتك على صبي معلقة. مدري مرقعة اخو الجحشيم. الليلة نياش قصتك الجبسية. الليلة نياش قصتك على الحلبية. إلى على الراس الحلبية زمان كنت ربهم قطر ما إلى على الراس اختك قطراف زبي يا اخو الجحشيم. اصعد اخو الحضارة اصعد. الليلة نياش قصتك يا اخو الجحشيم بنص البيت. الليلة داعش قصتك مطربانزي. الا الليلة نياش قصتك حتى بالتواليت. يعني يا اخو الحمار حتى بالتواليت بدك تحاسب سلبة هيك شرف. هنا على الراس خواتينك بتطراف زبي. الليلة نياش قصتك المشروخ. الليلة ان شاء الله تقول لي حاجة تفور وحاجة تحور. الليلة داعش قصتك زبط حنطور. مرة قدامي واحد عم يحكي على الجوال، قال لي بدينيك قصتك هاي اسمه ولا انا ما دخلني، يعني هو بدينيك قصتك بدينيك. فهذا الحمل معلم مسحت راسه بقص اختك معلم، قص اختك صار عرضه 4 امتار مدري 10 امتار. الليلة نياش قصتك على الباكيت. ايه الليلة نياش قصتك حتى بالتواليت. الليلة نياش قصتك وانا عم بسمع الاغاني. الليلة نياش قصتك هاي الاسمع اغاني. بعد ايري بدي احكي لك كلمتين سبع الارتباك السوري. اسمع كلمتين يا ايري ابن الايري وحط الحلقة بقص اختك هنا على الراس خواتي. اعطوني قطرة راس اخته. اسمعوا لك اخو الشرموطة الزلزال الايري. اليوم بدي نيكا لاختك، يعني ما في مجال خلص، انا بدي نيكا بدي نيكا، بس امك يعني جهز لي اياها اليوم شكل السود على لبس لي اياه فستان مشان خلي من ضربات زبي تصير رنان. اسمعوا لك اخو الشرموطة، لك والله اليوم لنيك كس امك على البلكون، لخلي شرم كسها كل اللون. لك لنيك كس امك على الجبل، لنيك وشر لبن، لنيك كس امك على الموتور واطحش عليها مثل التور. لك لنيك بزب امبراطور. لك اسمعوا لك اخو الشرموطة، لك عم حكيك مسخرة يا اخو الشرموطة. لك انت فرخ ايري حقك نزب، ولك اخو الشرموطة حقك 511 ورقة. اسمعوا لك اخو الشرموطة، لك بدي نيك كس امك على الازاز، بدي نيك على وضع الهزاز، بدي نيك كس امك على الشوكة، بدي نيك من ضربات زبي تقول وتنوح. لا تنيكني يا سبع الارتباك الحمي مشان ماني كلا اختك يا ابن الشرموطة. مرة من قدامي بيتور مركب عثمان السمكة، واختك عم تقلي مشان الله من ضربات زبك رح ابكي. مرقت من قدام السيارة بورتر وعلى كسها لاختك فار فار، وبده يضرب مثل المعنتر. لكس اختك على الباب ناقوه 7 شباب. دبرت لك اياه يا اخو الشرموطة، خلص تاكل. دبرت لك اياه يا ابن المنيكة. لك بدي نيك كس امك بالانتر، بدي نيك واطفي بكس سيكارتي الماستر، بدي نيك كس امك بالفان، بدي نيك بقلب الكرفان، بدي نيك كس امك بالسانتافيه، بدي نيك وهي تقول لي ايه، بدي نيك كس امك بالزفت، بدي نيك من ضربات دبي تفحط تحت، بدي نيك كس امك بالكيس، بدي نيك وساوي لها لكس وضع تكليس، بدي نيك كس امك على البرطاش، بدي نيك ويقولوا على كس الراش، بدي نيك كس امك على القعادة، بدي نيك وهي تقول لي هي مو العادة، هي مو عادة يعني، ما انا بدي نيكا يعني، بس هي مو عادة يعني. بدي نيك كس امك بزب امبراطور، بدي نيك ويجي عليها مثل الدور، بدي نيك كس امك على السباية، بدي نيك ومن ضربات زب تقول اي اي يا اي اي، بدي نيك كس امك بالبي ام، بدي نيك ومن ضربات زب تقول ام. استلم لي المايك ابن امي سكران حمي، يعني ما بصير والله، انا بدي نيك امك لانه اخو الجحش ابن انفولعه، يعني رجع سجارك رجع، يعني رجع شبيركم رجع، يعني رجع سجار خواتك رجع يا اخو الجحشية، رجع نياك خواتينك رجع، اخو المعاقة اخو المفوشكية اللي نياش كس اختر حمودية، اللي نياش كس اختر داعش كس اختر البارودة، مدري داعش كس اختر العودة، مدري نياش كس اختر هاي الاسمر عودة، اخو المعاقة اخو غندورة، اللي نياش كس اختك يا اخو الشرموطة، اللي نياش كس اختك حتى وانا عم بشرب مي، اللي نياش كس اختك وانا عم بشرب مي، اللي نياش كس اختك وانا قاعد بالفي. ايه اصعد اخو المعاقة، اصعد من على الراس خواتينك ومن ولا زنبيان، العمل ميش راس خواتينك، العمل حيزب بعيون اختك يا اخو الجحشية، العمل ليه نياش كس اختك يا اخو المعاقة بالسيارة، اللي نياش كس اختك حتى فوق السيارة، اللي نياش كس اختك حتى بيت الجارة، اللي نياش كس اختك مساجد معتا، اللي نياش كس اختك، اللي نياش كس اختك زب حيدر. ايه اصعد اخو الجحشي، اصعد، اصعد يلعن مقابر حلب اريا، اصعد يلعن راس خواتينك وتراب زبية، العمل اللي فجر مدينة حلب من تراب زبية اخو الجحشية، العمل اللي نيك حلب انا عم بمشي، اللي نيش كس اختك اللي مشان الله هدي هدي، لا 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 ما راح هدي بنوب، يعني كس اختك ما راح يهدي على زب الليل بنوب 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 يا بعد دقات الغريب، يعني الليل نياش كس اختك يا اخو الشرموطة وانا عم بسكر، اللي خلي كس اختك على زبك تخسر، مدري تتأمر، يعني هي تقعد على زبي شو ما بدها بصير، يعني حتى لو بدها شربة عصير، اخو المعاقة اخو المفوشكية، ينعى الراس خواتينا بحطها زبي، اللي نياش كس اختك بزب شب، اللي يخلي كس اختك يب اب، يعني الليلة من ضربات زبي راح ينحلب حل، اخو الجحشية، اللي نياش كس اختك بالشوارع، اللي نياش كس اختك هي من الرواضع، اللي نياش كس اختك يا اخو الشرموطة على القزاز، اللي نياش كس اختك فعل وضع الطوباز. ايه اخو الجحشية، اخو المعاقة يا عراس خواتينا اصعد على زبية، اللي نياش كس اختك على السيخ. ايه اللي نياش كس اختك عم بشرب على الصخرة شيش. ايه اللي نياش كس اختك على الحيطان، اللي نياش كس اختك يسمع ولاوين الجيران. اخو الجحش يصعد على زبيه يلعن راس تراب زبيه، يلعن راس خواتينك يا اخو الجحش يا اخو المعاقة. العمل فجر كس اختك بتراب زبيه، العمل ليش كس اختك يا اخو الشرموطه يا اخو الفولعه، اصعد على زبي يلعن راس خواتينك، اللي ليش كس اختك على البريق، اللي ليش كس اختك قل مشان الله حاج يا ابو حنتير، الا اذا اخوك زنديق ابن زنديق غير على زبي ما بيصدق، يعني غير على زبي انت ما بترتاح، يعني غير على زبي ما بترتاح. اللي نياش كس اختك وانا عم باكل تفاحة، اللي نياش كس اختك بكل رياحة، اللي نياش كس اختك حتى على الطراحة. ايه اللي خلي كس اختك من ضربات زبي اباحة، يعني الليلة من ضربات زبي كس اختك راح يباح اباحة. اصعد اصعد الى الراس خواتينك، اصعد اصعد لفجر كل كس اختك بتراب زبي يا اخو الجحشية، العمل النيك كس اختك، اللي نياش كس اختك بالمدخل، اللي نيش كس اختك زبعة خيل. مدري بزب عنتر اخو الجحشي اللي ليش كسرته لابسه كرتونيه، اللي ليش كسرته هاي الجردونيه، مدري هي ام بنطلوني ام فيزوني اخت الايري بنت الايري ايري بشرف اختي. اصعد اخو الجحشي اصعد لي على الراس خواتينا. الليلة نياش قصتك يا اخو الشرموطة الدكان. الليلة نياش قصتك زب العجان. الليلة نياش قصتك والعبقرة قصتك باذنجان. اصعد اخو الحمارة اصعد لي على الراس صرت بقطراب زبي. اصعد لعب الليلة لفجر حلب بقطراب زبي يا اخو الشرموطة. من على الراس خواتينا. اصعد اخو الحمارة عدل ورا ايري. اللي نياش قصته على الباب. اللي نياش قصته وانا عم بشرب جلاب. اللي نياش قصته على البرندة. اللي نياش قصته هاي الاسمرندا. مدري هاي الاسمرندا. اللي نياش قصته وانا عم بول. اللي نياش قصته خلي تعال حول. اصعد اخو الباب اصعد. اللي نياش قصته شغال بول اصفر. اللي لازم على قصته راح يتأثر. مدري راح يتأثر. اللي نياش قصته على المراية. اللي نياش قصته هاي الركاية. اصعد اخو الجحشي اصعد لي على الراس صوت التراب زبية. اصعد لي على الراس قصته التراب زبية اخو الجحشي. اللي نياش قصته وزب حمار. مدري اللي نياش قصته وزب حصان. مدري اللي نياش قصته وزب كلب. يعني الليلة زب على قصته راح يكتكت. مدري راح ينحلب حلب. اخو الحمارة. الليلة نياش كسرت المطعم. الليلة زب على قصته راح ينفطم. يعني راح ينفطم، يعني زبي غير قصته ما عاد يفوت. يعني زبي بقصته ما عاد يفوت خالص خالص. مستحيل غير بقصته ما عاد يفوت. اخذ جحشية ابن المعاق ابن حمياني. الليلة نياش قصته وانا اسمي عمورة. الليلة نياش قصته وانا ملقب بالاسطورة. اخذ جحشية. الليلة نياش قصته على المنصة. الليلة نياش قصته حتى بالمقصف. الليلة نياش قصته وانا عم بشرب بيرة. الليلة نياش قصته هاي الحقيرة. اخو الحمارة اخو الجحشية. الليلة نياش قصته وانا عم بسبح. الليلة نياش قصته مثل مسلق. يعني الليلة ضربات زبدة على قصته راح تسرق صرخ. يعني الليلة ايري بشرف اختك ايري. ولك ايري بشرف شهداك ايري يا اخو الشرموطة. الليلة نياش قصته على الكوخ. الليلة نياش قصته اللي حاجة أمانة صار زبي هوش هوش. يعني قصتك صار هوش على زبي على الراس تراب زبي. اخو الجحشية ابن 600 مفوشتية. اخو المعقة الليلة نياش قصتك على الدش. الليلة زبدة على قصة راح يترش ما ادري راح يفش فش. اخو الجحشية. الليلة نياش قصتك على الخزان. الليلة نياش قصتك زب عمران. الليلة نياش قصتك زب حميان. الليلة نياش قصتك زب العجان. اخو الحمارة. الليلة نياش قصتك بعد 5 متر. الليلة زبدة على قصتك راح يتفطر. يعني نتر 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 على قصتك راح ينتظر بيا اخو الشرموطة. اخو الحمارة اصعد. الليلة نياش قصتك مع السيارات. الليلة نياش قصتك، الليلة نياش خواتينك ولا حمارات. الليلة نياش قصتك هاي الشرموطة. ايه الليلة قصتك جاي على زبي مربوطة. الليلة نياش قصتك البواري. الليلة نياش قصتك حتى بالدواري. الليلة نياش قصتك وهي جاية الدورة. الليلة نياش قصتك ولا تعالي يا بنت البقرة. اخو المعاق اخو المفوشقية. الى عراس خواتيق واطراف. الى عن قصتك يا اخو الشرموطة. الليلة نياش قصتك بالغاب. الليلة نياش قصتك قصتك بالقاب. ايه اخو المعاقة عدل ورا ايري عن راسك واطراف زبية. عدل عن راسك واطراف زبية اخو الشرموطة. اللي نياش قصتك يا اخو الشرموطة السجار اللي لازم على قصتك راح يتفجر، راح يتهجر. صعد اخذ معك صعد اللي طير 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 اكتب على قصته تم التهجير. اللي طيروا علي وزع شفرات اختك تبلي اخذ جحشير. اللي نيش قصته بنين بيبسي، اللي قصته على زبي راح يفصي. لا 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 ما خليه يفصي، مستحيل يا اخو الشرموطة مستحيل. الى الراس اختك يا اخو التحشير. يعني الليلة نياش بنات الحلبية يعني واني معروف الصقار ابن الدولة الحمية نياش. كل بنت قالت انا حلبية وحق الرب ما قدروا عليها سورية. اخو الحمارة اخو المفشكر اللي نياش كاس خواتينا على السباية، اللي نياش كاس خواتينا حط النهاية، اللي نياش كاس خواتينا حط البداية. اخو المعقم اللي نياش كاس خواتينا عم يشرب قهوة، اللي اختك على زبي راح تهوى. يعني الليلة اختك على زبي الليلة راح تهوي هوي يا اخو الجحشية. يعني اختك الليلة على زبي راح تهوي هوي لعن قطراف اختك بإيري، لعن قطراف راس اختك قطراف يا زبي يا اخو الجحشية. يلا اصعد يا زبي يا اخو الجحشية. الليلة ليش كسرتك امام البرافو. الليلة اختك على زبي راح تقول مقادو وتقول لي مشان الله انطع مني افوكادو. اخو الجحش اخو الفوش البيت. يلعن راس اختك، يلعن راس اختك تراب زبي اخو المعقم. العمل اللي نياش كسرتك عم باكل بندورة. اللي نياش كسرتك هاي الحورة مدري هاي بنت الجورة. اخو الجحش اخو المعقم. اصعد على وئير اللي فجر راس خواتينا بحط راس زبي. اصعد اخو المعقم. اللي نياش كاس خواتينا عم بشتري غاز. اللي داحش كاس خواتينا حتى بالخطاب مدري مركب لك صفتك الهزاز، مدري مفعل له وضع الطباز، مدري مشغل لك صفتك حتى الرزاز. ايه اللي نياش قصته نص يبكي، اللي نياش قصته يخلي قصته على زب يبكي. اخو المعقب اللي نياش قصته المجروحة المرجوحة، اللي نياش قصته وخلي قصته من ضربات زبي كلها ترجوح جروحة. اصعد اخو المعقب اصعد. اللي نياش كساس خواتينا غسياق حديد، اللي دخل زبي بقصته حتى الوريد. يعني زبي راح يدخل بقصته حتى الوريد يا اخو الشرموطة، يعني حتى الوريد يا ابن المخونية. اللي نيش قصته تحت الناعورة، اللي لاخذ قصته صفورة، اللي راح غني لك غنورة غنورة. راح نروح انا وقص اختك غندورة ولعب لها بقص اختك مثل الشفورة. يعني الليلة شفرات قص اختك يا اخو الشرموطة راح يبتلوه. يعني من ضربات زبي راح يفتلوه، مدري راح ينحنوه. اخو الجحش اخو المعقب، اصعد على زبي لعن راس اختك. الليلة نياش قص اختك يا اخو الشرموطة حتى البنايين. الليلة جيب قص اختك على زبي نايمين. تعال ابن السكسيات من الرومانسية. الليلة نيش قص اختك يا اخو الشرموطة حتى بالموسية. مدري ارجع لحش قص اختك الروسية. اخو الجحش يا اخو المعقب، يلعن راس صفر بتراب زبي. العمل الليلة لنيش بناتك يا اخو الشرموطة. يعني الليلة داحش زبي بخواتك. يعني الليلة نياش كساس خواتينك يا اخو الشرموطة حتى من عيونك. اصعد اخو الجحش اصعد يلعن راس اختك. ايري بشرف خواتك يا اخو الجحش يا ابن المعقب. الليلة نياش قصتك يا اخو الجحش بالتاكسي. ايه الليلة خلي قصتك على زبي يفصي. اخو المعقب اخو المفوشك ايري بشرف اختك. الليلة نايس قصتك يا اخو الجحش زبة بن حماه. الليلة خلي زبة بن حماه يفوت لك قصتك حتى الرماء. اصعد اخو المعاق، اصعد يلعن كس اختك. اللي بيعش كس اختك يا اخو الشرموطه حتى بالدنيا وبالاخرة. اللي يجيب كس اختك على زبدة هي الهاجره الفاجرة. ايه يلعن راس اختك. اللي نياش كس اختك على الدرج. اللي يلحس كس اختك في المرج. مدري يعني ايش كس اختك هاي اسمها فرح. مدري يعني ايش كس اختك في الفرج. اصعد اخو المعاق اصعد. العمل اللي ايش كس اختك يا اخو الشرموطه البلوعه. ايه مدري اجيب خطوات على زبي ركوعات. اخو المعاق اخو المفوشقين. لعن راس خواتينك واطراف زبي. العمل اللي ليش كس اختك على البلكون. اللي خلي من ضربات زبي غلب لون ولون. اخو الجحش اخو المعاق يلعن راس خواتينك. يعني مجرد تساوي شرف لا تفكر اكثر عند غيري. يعني مجرد تساوي بشرفك لاجل الامبراطور الحمي. يعني الامبراطور الحمي ربك ورب مجالك ولا الشرموطة. العيون السبع الارتباك السوري من الصلاصية. يعني ولا تطير عن ايري ايري بشرف اختك. يعني مجرد تساوي بشرفك ايري بشرف اختك وتقلب شرف.